طيب أستاذ عبد الباسط، السؤال الأخير تقريبا. نعم. لك أمنيات عامة أو خاصة على الصعيد الشخصي أو العام بالإمكان أن تقولها مثلا؟ والله أنا أتمنى التوفيق، وأمنيتي هي أن أقرأ في المسجد الأقصى. نعم. وأن يزول الكابوس الموجود حاليا ويفرج عنا هذه الغمة. نعم. وهي إسرائيل. نعم. إن شاء الله. إن شاء الله. طيب